دعاء نظر بد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه يا حي. دعاء نظر بد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه يا حي.